هذا اللي كتشوفوا الصورة ديالو هنا سميتو البشير، عنده 13 عام، يتيم الاب والام ديالو عندها مرض نفسي وهو اللي خدام عليها ما شاء الله. ما كملش قرايته وخرج يخدم على ميمته. منين كان هذا الموسم ديال تبوريضه وقيله في الجديدة سيدهم عبد الله، انا contre هاد المواسم حيت ما كيكونش فيهم ال contrôle، كيوقع فيهم بزاف ديال الحوايج. والله ما عرفت منين نبدا، اقسم بالله. من العمر ديالو 13 عام، من الحالة ديالو ذوي الاحتياجات الخاصة، لا هو لا مو، ما فهمتش، اقسم بالله ما فهمت. راسي تبلونطا. 14 واحد يدوزو عليه واحد بواحد، كي غتكون النفسية ديالو دابا هاد الولد؟ ما يكون عالم بها غير مولانا. كنا خصنا نتحدوا وكنا خصنا نطلعوا الهاشتاغ ديال البشير. شفت فيه خويا الصغير، شفت فيه ولد دربنا، شفت فيه ولد خالتي، شفت فيه ولدي. يكبر كيفاش غادي يكبر؟ كيفاش غيبقى يشوف المجتمع؟ لا واحد جاتو في واحد اللحظة ديال الادراك يقول لا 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 هادشي اللي كنديرو ما هواش من بين داك 14 واحد. خاص تشديد العقوبات على اي واحد كيغتصب الاطفال، لان اللي كيغتصب الطفل فراه كفس من القتال، اخطر من السفاح. اللي كيغتصب الطفل اصلا قتل هذاك الطفل. دابا تخيلوا معايا هذا الوليد في عمره 13 عام، الرجولة نتاعو تقتلات، غادي يبقى عايش مع هذا الحمل الثقيل حياته كلها في مجتمع اللي هو المغرب. فين هو وزير العدل هنا؟ فين هو القوانين اللي تحمي الاطفال من هذا الشيء؟ اولا الاطفال نتوما عندكم هما ولد حي الرياض، ولد اكدال، ولد حي كاليفورنيا، ولد عين دياب، هادو هما اللي عندهم حقوق. اولاد الشعب، اولاد البواد فين هما؟ اولا نتوما مشغولين بموضوع الافارقة. دابا الحالة النفسية ديال الطفل راها منهاره متدهوره جدا، الى درجه انه احيانا مرة كيضرب بيديه، تيقول لك انا قولبوني، انا راني راجل، علاش داروا لي هكا، اش درت ليهم؟ هذه هي القصة ديال البشير اللي كلشي كيدوي عليه مؤخرا في السوشيال ميديا. دري 13 عام باقي قاصر يوقع له هذا الشيء، وباقي لحد الساعة وهو عارف شكون اللي دار له هذا الشيء، عارفهم، وباقي لحد الساعة ما تشدوا. في هذه القضية خاص الجمعية تتدخل، الراي العام يتدخل، السوشيال ميديا تهدر، كلشي يهدر. هادو هما القضايا اللي خصهم يطلعوا. راه ما خصكمش تسكتوا على هادشي. واش هاد الجهل وصلنا ليه، واش هاد الكبت وصلنا ليه. انا ما كرهتكم ما عرفتش هاد المعلومة، كرهتكم ما عرفتهاش، حيت ضرني خاطري وضرني قلبي. شاف هاد الفيديو يبارطاجي. تخيلوا معايا راه 14 واحد. هادوك في خانه الوحوش. بغينا قوانين تحمي ولادنا يخرجوا يحسوا بالامن والامان، وهذاك اللي زعما يحط غير صبعو الصغير على وليد يضرب مليون حساب قبل ما يديرها. على راسو مدين ليهم الكراج، عندهم كراج صغير طلقوه ليهم بزز، كان مدينهم 3000 ما عرف شحال، يعني مو مريضه مسكينه ضعيفة، يعني اللي بغى بنادم يديروا هذا الأذي ويدمس ال dossier يديرها ويدمس ال dossier. يتيم الاب وعايش مع ماماه اللي كتعاني مسكينه من المشاكل النفسية. هاد الدري هذا البشير مسكين بحال اي دري عنده 13 عام باغي غير يلعب وينشط مسكين. سمع بواحد الموسم في الجديدة ومشى قال للام ديالو راه غادي يمشي لهذا الموسم، ومسكينه الام ديالو ماشي في كامل القوى العقلية ديالها، قالت له سير وما عرضاتو ما حتى شي حاجة. الدري ما عندوش ليه، وكاين السيد دابا راه ما يتساش. عيط لي الدري بلا ما نعيط سميه، قال لي بغى يدوي مع امو، الدري دوا مع امو قالت ليه جي، بغات تقول ليه جي، وجا الدري جا صافي. الدري جا عيط لي هنا قال لي محجوب راه داروا لي في الماكلة، قلت له ما هنايا، قال لي داروا لي في الماكلة. اللي هما براسهم تيديروا نفس الشيء اللي داروا البشير، المراة اللي في ازرو تعدى على هذاك الافريقي، ما درتو والو. شو انا ماشي عنصرية، انا براسي انا مهاجرة في هاد اوروبا، ولكن عارفين القوانين. النهار الاول دخلنا لهاد البلاد السعيدة تعلمنا العادات ديالهم، التقاليد ديالهم، قرينا على القوانين ديالهم، براسهم عندهم اتفاقيات مع المغرب، يشدوا شي حراك يردوه. الطفل عنده 13 عام، قرقبوها ولا غيبوها ولا الله اعلم شنو داروا فيه باش غيب، وداروا فيه ما بغاو. الدري ما كيقدش يجلس، الدري ما كيقدش يجلس. تصور imagine كيقدش يجلس. حتى امتى غنبقاو على هذا الحال؟ حشومه والله حتى حشومه بالله. وحوش انانية، جريمة بحق البشرية. ديروا فيديوهات على الدري. اليوم البشير دا واحد، يقدر يكون خونا، يقدر يكون واحد من العائلة اللي جاو معاه بداو كيستغلوا جنسيا الدروكا والطفل كيدروكيوه ملي كيمارسوا عليه، ملي كيبدا كيتعقل كيعاودوا يزيدوا يدروكيه وكيمارسوا عليه. حنا ما ديروش نفس الشيء، شديتو حراق ردوا والديه لبلادو، اللي براقي بخدمته ماشي مشكل، العين عليه في الدولة، ولكن راه بزاف هادشي بزاف ولا في البلاد. واحد تيخرج كيحس براسو في تهديد، مهددين في هاد البلاد السعيدة. احترم تحترم. يعني ندمش علاش ما مشيتش عند فلان جلست معاه، يعني بقى كيرد قلبو يعيط ولد الدرب كيقول لي علاش ما مشيتيش معايا، بقيتيش معايا، يعني الدري شاف راسو اش غيطرى ليه وهرب. هو الدري مع التخدير معرقينا ليه فاني. هادشي اللي تيقول، هادشي اللي قال، انا ما غاديش نزيد شي حاجة من جيبي ولا من راسي ولا شي حاجة، اللي قالوا قلناه. وهذا الشيء كامل بسبب الخوف والالم والنظرة ديال الناس ليلو. الناس كاملين في ذاك المنطقة وفي الجديدة كاملة، وماشي غير في ذاك المنطقة وماشي غير في ذاك البلايص بالضبط، في السوشيال ميديا كاملين ناضوا كيديروا حملات باش يوقفوا مع هذا الدري هذا مسكين، حيت راه ما كاينش اللي يوقف معاه. وهذه القضية هذه كانت محتاجه انها تولي قضية راي عام باش هذا الدري هذا مسكين ياخذ الحق ديالو. بالنسبة للبشير، عندنا بشيرات بزاف في المغرب، والحل الوحيد الاخصاء. واللي شي قمقوم شي واحد يقول لي لا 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 حقوق الانسان، هذوك 14 ما ندخلهمش في خانه الانسان اصلا او لا خانه الحيوان. قلت له راه ما يديروك والو، قال لي راه خدموني، وقال لي راه ما بقيتش عاقل. 3 ايام الاولى 3 ايام الاولى ما داير والو، قال لي انا، قال لي ما عاقل هو هذاك، قال لي الايامات الاخرى نسيت راسي، قال لي صافي ما بقيتش كنلقى تما كنغوض حاشا، كنلقى واحد فوق مني، لقى هذا يعني الدري تعقل، جا هنا ما كيرضى كيجلس جنب هكا وكيضرب في جنبو كيقول لك ندمت علاش ما مشيتش عند ماجد. فين ما مشى اول حاجة غيشوفوها فيه الناس هي هادشي اللي وقع له. خاصنا نشوفوا فيهم واحد العقوبة اللي يوليو عبره بها للناس وحدين اخرين. ديك الساعة تيكون قانون تدافع على الولد. خصنا قوانين بزاف، خصنا حقوق بزاف. الاطفال حق التعليم ماشي عاود 3 سنين وتجريو عليه. سمعت بانها ما بقاتش ولكن ما متاكداش. حق الصحة، منظومة صحية تنفع لكل شيء. البشير مشى كيسترزق الله تما، شي صحابو او لا ما عرفتش واش صحابو ولا المهم كيعرفهم، عطاوه شي حاجة في الماكلة كلاها وغيب وداروا فيه ما بغاو. عرفتي شحال من واحد، شي كيقول 11 شي كيقول 14، شنو داروا فيه؟ اعتصاب جماعي، اعتصاب جماعي. إلا كان البشير اللي تغتصب من طرف 14 شخص يتيم، فحنا 40 مليون مغربي كاملين معاه، حنا والديه حنا خوتو، وغادي نوقفوا معاه بالصوت ديالنا حتى ياخذ الحق ديالو مثالت مجلد. وفي المدرسة خاصو تتبع نفسي، وإلا ما هضرناش كاملين كلنا كنكونوا مساهمين في الجريمة ديال غدا. تلاحوا الطفل ملي فاق وعاد انتفض لقى 14 واحد، 14 شخص اللي قال لك اول على حساب التصريح ديال الطفل انا 14 واحد اللي اغتصب. وقع في الموسم ديال مولاي عبد الله امغار، ومن نهار 3 هو مدروكينو وما تيمارسوا عليه. فالطفل دابا كيعيش واحد الحالة نفسية لدرجة انه des fois كيضرب بالارض كيقول انا قولبوني، انا راني راجل، انا الان عنده حاله نفسية خطيرة جدا اللي خصها مواكبة نفسية. كلنا بشير، كلنا بشير. طالبوا باشد العقوبات، اشد العقوبات. ماشي غير اللي لاباس عليه، قانون الضرائب خصو تعاود كامل. حق الشغل، فكروا في المدن المهمشه، منها تنقصوا من البطالة automatiquement كتنقص الجريمة. البشير خاصو متابعه نفسية، ونتمنى من الصحف ما توريوش وجهه، لا هو لا ديال ماماه. ديروا ليه تتبع نفسي اللي تخرجوا من هذه الحالة، واخا غتاخذ وقت حيت باقي محتاج مدرسته. هاد النهار البشير غدا يقدر يكون خوك او لا اختك او لا امك او لا جداتك، حيت غير مؤخرا وحده 80 عام ولا مع 70 عام توضات وصلات ومشات تنعس تلقات واحد من فوق منها. هادشي راه ما بقاش كيبشر بالخير الصراحة.